ومن نبع وصرت، واحنا نلبس صوايا ومحار هبال. هذا العصب. رحنا على زفة نلبس، رحنا على مناسبة نلبس، رحنا مثل على غير نلبس، وببيوتنا زاد نلبس من التوالي. وهذا نقبل هدمة زين مثل نروح بيه زين ثياب ثياب قصاير. هاي نقول هن اولي بالدور الاولي، نقول هن عراقيات، انهن عراقيات يجن من اولي من العراق. هذن نقول هن عراقيات، ابار عراقيات. هذن قيات العصب الحصار اللي هن ما عاد يلتقن هن، زاد الرقة يلبسون كل مكان. هذا تبع الريف كله يلبس.